السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال بيتردد كتير، وخصوصا في الأيام اللي احنا بنمر بيها دلوقتي، واللي كتير من الناس بيمروا بظروف مادية يعني مرهقة حبتين أو أكتر من حبتين بصراحة. والحمد لله على كل حال، يعني الحمد لله هذا قدر الله سبحانه وتعالى. لكن على كل حال يعني الأمور غالبا ما تكون وما كما قال عز وجل: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. لكن هل السؤال العام يعني هل يجوز الإجهاض أو إسقاط الحمل للمرأة الحامل، سواء بقى جوزها طلب أو هي اللي عايزة تسقطه؟ هنقول الكلام بشيء هنقول كلام يعني شيء فيه تفصيل بس مش مطول، يعني اختصار الناس تنتفع به. أولا، الفقهاء اختلفوا في حكم الإجهاض وإسقاط الحمل قبل 40، يعني قبل 40 يوم، قبل ما يوصل 40 يوم. ذهب جماعة من الأحناف والشافعية، وده المذهب عند الحنابلة. هؤلاء الجماعة من الأحناف علماء الحنفية وعلماء الشافعية، وده المذهب عند الحنابلة، ذهبوا إلى جواز إجهاض المرأة وإسقاط الجنين قبل 40. مين اللي قالوا كده من العلماء الذين قالوا ذلك؟ ابن الهمام رحمه الله في فتح القدير الجزء الثالث صفحة 401، وذكر قال: وهل يباح الإسقاط بعد الحبل؟ ده يحصل حبل. قال: يباح ما لم يتخلق منه، يباح ما لم يتخلق شيء منه. ثم في غير موضع قالوا: ولا يكون ذلك إلا بعد 120 يوما. وهذا يقتضي أنهم أرادوا بالتخليق نفخ الروح، وإلا فهو غلط، لأن التخليق يتحقق بالمشاهدة قبل هذه المدة. انتهى كلام ابن الهمام، وده من الأحناف. وكذلك الرملي منهم رحمه الله قال في نهاية المحتاج: الراجح تحريمه، أي تحريم إسقاط الحمل قبل نفخ الروح مطلقا، وجوازه قبله. الراجح يقول قال الرملي رحمه الله في نهاية المحتاج الجزء الثامن صفحة 443، قال: الراجح تحريمه بعد نفخ الروح مطلقا، وجوازه قبله. وفي حاشية قليوبي في الجزء الرابع صفحة 160 قال: نعم، يجوز إلقاؤه ولو بدواء قبل نفخ الروح فيه، خلافا للغزالي. الغزالي من الشافعية رحمه الله. يبقى ده مذهب الأحناف ومذهب الشافعية، أو بعض علماء الأحناف وبعض علماء الشافعية. وقال المرداوي رحمه الله في الإنصاف الجزء الأول صفحة 386 قال: يجوز شرب دواء لإسقاط نطفة، ذكره في الوجيز وقدمه في الفروع. وقال ابن الجوزي، والاثنين دول بقى اللي قبله ده من الحنابلة، قال ابن الجوزي في أحكام النساء: يحرم. وقال في الفروع: وظاهر كلام ابن عقيل في الفنون أنه يجوز إسقاطه قبل أن ينفخ فيه الروح. وقال: وله وجه. انتهى كلامه. أما ابن رجب الحنبلي وهو من الحنابلة أيضا، قال في كتاب جامع العلوم والحكم، قال: وروي عن رفاعة ابن رافع: جلس إلي عمر وعلي والزبير وسعد
في نفر من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فتذاكروا. قال فتذاكروا العزل فقالوا لا بأس به، فقال رجل إنهم يزعمون أنها الموؤودة الصغرى، فقال علي لا تكون موؤودة حتى تمر على التارات السبع، تكون سلالة من طين، ثم تكون نطفة، ثم تكون علقة، ثم تكون مضغة، ثم تكون عظاما، ثم تكون لحما، ثم خلقا آخر. فقال عمر صدقت أطال الله بقاءك. وهذا الأثر رواه الدارقطني في المؤتلف والمختلف. ثم قال ابن رجب رحمه الله وقد صرح أصحابنا بأنه إذا صار الولد علقة لم يجز للمرأة إسقاطه، لأنه ولد انعقد، بخلاف النطفة فإنها لم تنعقد بعد، وقد لا تنعقد ولدا. انتهى كلامه. وذهب المالكية إلى عدم الجواز مطلقا، يبقى في قوم أجازوه مطلقا وقوم منعوه مطلقا، وهو قول بعض الحنفية وبعض الشافعية وبعض الحنابلة. يبقى حتى علماء الأحناف وعلماء الشافعية، أو بعض علماء الأحناف وبعض علماء الشافعية وبعض علماء الحنابلة، لأن في بعض دول بعض هذه المذاهب برضو بعض علمائهم قالوا بالجواز مطلقا. أما هنا قول آخر للمالكية وعليه بعض علماء الأحناف وبعض علماء الشافعية وبعض علماء الحنابلة، قالوا إنه لا يجوز إسقاط الجنين أو الحمل مطلقا على أي حال يعني. قال الدردير في الشرح الكبير، وده مالكي أو من المالكية يعني، في الجزء الثاني صفحة 266، قال لا يجوز إخراج المني المتكون في الرحم ولو قبل 40 يوما، وإذا نفخت فيه الروح حرم إجماعا. انتهى كلامه. ومن الفقهاء بقى من قيد الجواز بالعذر، اللي قال بعض الفقهاء توسط في المسألة، قال لو قلنا جايز يبقى جايز ما يكون في عذر. والتفاصيل بقى دي موجودة في الموسوعة الفقهية الكويتية أو الكويتية في الجزء الثاني صفحة 57، هنبقى نذكرها إن شاء الله، بس عشان الوقت ما يطولش من، عشان نجيب ملخصات سريعة يعني. لكن جاء في قرار مجلس هيئة كبار العلماء رحمة الله على الجميع بعض قرارات كده حطوها، بعض بنود نمشي عليها، اللي هي خلاصة بقى المسألة بشكل كويس يعني قربوا المسافات كلها يعني. أما القرار الأول أو المسألة الأولى، قالوا لا يجوز إسقاط الحمل في مختلف مراحله إلا لمبرر شرعي وفي حدود ضيقة جدا. يعني على أي حال ما دام في حمل ما ينفعش تسقطه إلا بقى في إيه؟ إما يكون في مبرر شرعي، وده في له حدود ضيقة جدا يعني. 2، قالوا إذا كان الحمل في الطور الأول وهي مدة 40 يوما، لسه يا دوبك 40 من أول يوم لحد ما يجيب 40، وكان في إسقاطه مصلحة شرعية أو دفع ضرر جاز إسقاطه. ما تقفش هنا وتقول اهو خلاص، لا استنى عشان تكمل بيت الكلام عشان تفهمه كله في حدود واحدة أو في دايرة واحدة. يبقى القرار الثاني قالوا إذا كان الحمل في الطور الأول وهي مدة 40 يوما وكان في إسقاطه مصلحة شرعية أو دفع ضرر جاز إسقاطه. خلي بالك بقى، أما إسقاطه في هذه المدة، في مدة 40 دي بقى، واحدة تقول لك لا ده أنا أو الراجل أو الست يعني، خلي بالهم من الحتة دي قوي. أما إسقاطه في هذه المدة خشية المشقة في تربية الأولاد، خايفين تربية الأولاد فيها مشقة وتعب، وأنا عندي عيال وهشيل إزاي، أو خوفا من العجز عن تكاليف معيشتهم وتعليمهم، أو من أجل مستقبلهم، أو اكتفاء بما لدى الزوجين من الأولاد، فغير جائز. انتهى الكلام نقلا من الفتاوى الجامعة الجزء الثالث صفحة 1055. فاللي قالوا حتى يجوز إسقاطه في الطور الأول لمدة 40، قالوا ده المصلحة شرعية، يكون في مصلحة شرعية، مفيش لا
وبعدين علقوا بقى، قالوا بقى عشان يوضحهم الناس اللي بتدور تقول لك اصل تربيه العيال بتشق وانا معايا عيال ومش عارف اقعد بيهم ازاي، واللي بيقول لك والله ستكاليف المعيشه والتعليم او المستقبل او انا عندي عيال تانية فانا عايز اكتفي باللي عندي، يقول لك لا ده غير جائز، ده مش مبرر. جاء بقى في فتاوى اللجنه الدائمه في الجزء 21 صفحه 450 حاصله، قالوا الأصل في حمل المرأة أنه لا يجوز إسقاطه في جميع مراحله إلا لمبرر شرعي، فإن كان الحمل لا يزال نطفة، إيه النطفة بقى؟ وهو ما له 40 يوما فأقل، يعني من 1 ل40 أو من 40 يوم وانت نازل لتحت كده، 40 39 20 10 كده يعني، وكان في إسقاطه مصلحة شرعية أو دفع ضرر يتوقع حصوله على الأم، زي ما هو دي بقى اللي هي الايه المبرر بتاع المصلحة الشرعية اللي قلنا من شوية، جاز إسقاطه في هذه الحالة، ولا يدخل في ذلك الخشية من المشقة في القيام بتربية الأولاد أو عدم القدرة على تكاليفهم أو تربيتهم أو الاكتفاء بعدد معين من الأولاد ونحو ذلك من المبررات الغير شرعية. دي مش مبررات خالص شرعية ومحدش يقولها. وبعدين قالت اللجنة الدائمة أما إن زاد الحمل عن 40 يوما حرم إسقاطه، لأنه بعد 40 يوما يكون علقة وهو بداية خلق الإنسان، فلا يجوز إسقاطه بعد بلوغه هذه المرحلة حتى تقرر لجنة طبية موثوقة أن في استمرار الحمل خطرا على حياة أمه وأنه يخشى عليها من الهلاك فيما لو استمر الحمل. انتهى كلام اللجنة الدائمة. يبقى هذا خلاصة موضوع إسقاط الحمل بشيء من التفصيل، يعني أرجو يكون غير مخل ويكون واضح للي بيسألوا على الموضوع ده كتير، وأتمنى إن اللي يسمع الكلام ده يسمعه أكتر من مرة، يعني يكرر سماعه عشان يقدر يستوعبه بسرعة. أسأل الله عز وجل أن يوفقنا لكل خير وأن يجنبنا كل شر، وأن يهدي نساء الأمة والآباء والأمهات، وأن يرزقنا بالذرية الصالحة. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. وتابعونا إن شاء الله على قناة يوتيوب، قناتنا على يوتيوب، أو على حسابنا على فيسبوك، وإن شئتم راسلونا على واتساب، وإن شاء الله ستجدون الجديد والمفيد، ولا تنسونا من دعائكم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.